سلام الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة. اليوم تلاقينا ان شاء الله في فيديو راح ندير لكم وصفه سهلة سريعة للعشاء او للغداء، طبعا ولازم تكون عائلية، اللي عندهم افراد العائلة ما شاء الله. راح نديروا هذا الطبق وراح يكون بدون لحوم، وصفه تاع اللوبيا grillée ولا اللوبيا فصاص اللي راح تجيكم من اروع الوصفات اللي راح تجربوهم، بنينه بنينه وبلا لحم. انا في وقت هاي الشيرات شوفوا عندنا راهي الشتاء ما شاء الله، واحد البرد، اللهم غيثا نافعا يا رب. شوفوا هنايا عندي اللوبيا grillée ولا اللوبيا البيضاء، مهم نفس الوصفة ديريها في اللوبيا البيضاء. هنا عندي كمية تاع لوبيا، انا درت غرفيه، شللتها. هذه اللوبيا تاع الميزان، من الاحسن تشرو تاع الميزان. شوفوا من جهة السمة تاعها رخيصة، ومن جهة طيب لكم بالخف بلا ما تشمخوها بلا ما تغلوها. ايا وكي غادي ندير دروك شللتها الشيرات، لازم تشلوها parce que الغبرة، وراكم تعرفوا حنا نسا كي تروحي تشري تاع الميزان تضلي تقلبي كيما هكا تضلي تشوفي. شللتها واحد 3 مرات حتى تنحات لهذيك الغبرة. وعندي هنايا كمية تاع الخضرة، هنا الخضرة اللي ظهر لكم ديروها. انا درت الكروطه ولا الزروديه، شوفوا عندي الزروديه هذه غير صغيرة، عندي طوماطيس، شوفوا الطوماطيش راهي غالية بزاف، راهي 18,000. ديروا حبه صغيرة، ولا ما عندكمش معليش ما ديروهاش. عندي حبه بطاطا وعندي بصل، هذا البصل الطويل راح يعطيكم بنه هايلة للطبق تاع اللوبيا تاعكم. هيا الشيرات نبداو في الوصفة تاعنا، برك ما تنساوش ديروا لي j'aime، abonnez وتعليق. هنا راح نقي الخضرة تاعي كما راكم تشوفوا. هاد اللوبيا راح نديرها في الكيكوطه، اللي ما عندهمش كيكوطه يليق لكم تكثروا لها الماء باه طيب لكم، ولا تبيتوها في الماء. هنا الكيكوطه ما تسحقش باه تبيتي اللوبيا تاعك في الماء. شوفوا راح نقطع البصله تاعي. قبل ما ننسى الشيرات، فتحت لكم واحد القناة تاع توفير واقتصاد وتقسيم الميزانية، يعني كل ما يخص البيت، اللي بغات توفر وتقتصد تدخل للقناة تاعي. مرحبا بكم الشيرات، راح نحط لكم اول فيديو باذن الله تعالى، وفيها كذلك وصفات طبيعية. الوصفات الطبيعية هذه تاع الجسم، تاع المهم كل الوصفات راح نحطهم لكم، بصح تكون مجربه مني شخصيا. كما راكم تشوفوا الشيرات، نقطع البصله تاعي بهذه الطريقة. هنا ما تخافوش، البصل تاعكم راح يذوب لكم كامل في الكيكوطه. الزروديه تاعي بما انه صغيرة نقطعها غير دوائر. والله يا الشيرات الزوالي ولا الفقير ما عرفش كي يدير، حتى البطاطا وغلاوها علينا راهي 10,000. ما على باليش من رمضان راها الاسوام كيما هكا. طوماطيش لحقت 18,000، c'est grave والله العظيم يا البنات، الواحد ما لقاش كي يدير. ان شاء الله كيما نقولوا ان شاء الله ربي يجيب الخير وصاي. قولوا امين، قولوا امين ان شاء الله يا رب العالمين. ربي ينجح وليداتكم وليداتنا، ال BEM ال bac. راح نحط لكم واحد الوصفة البنات تاع الذكاء وكامل وسرعة الحفظ، والله صدقوني مجربتها على وليداتي، والله غير الحمد لله يا ربي. malgré شوفوا مرات في هذا رمضان، ما نكذبش عليكم، في هذا رمضان والله ما حفظتهم وجابوا الحمد لله، جابوا هما الاوائل الحمد لله يا رب العالمين. درت لهم هذا الوصفة، اقسم بالله غير شوفوا يرجع غير شوية تلقايه حافظ. مانيش نقول لكم هكا زعما باه تروحوا للقناة ولا باه تطلعوها، لا الشيرات، انا والله العظيم غير من قلبي. والفيديوهات راهم يبينوا، كاين اللي متصنعه وكاين اللي لا. خواتاتي ماشي كاع الناس كيف كيف. انا حاجة جربتها والله غير حطيتها لكم، حاجة ما جربتهاش يا اختي ما ريسكيش انا بالغاشي ونحطها. والوصفه اللي قلت لكم عليها راهي جد مفيدة للجسم، surtout للناس اللي بغات تسمن، البنات اللي بغاو يسمنوا وليداتهم، بناتهم اللي ضعاف، اللي صحتهم مساكينه على القد. قلت لكم هذه الوصفة للذكاء، وطبعا تكون زيادة الوزن وللطاقه. ماشي غير نحطو خلاص للناس ون risquer بيهم، لا خواتاتي باه نجيب مشاهدات، لا انا مانيش من ذاك النوع. الحمد لله يا ربي. شوفوا بالمكتوب تاع ربي تطلع القناة، بالمكتوب تاع ربي ما تطلعش القناة. كل يقين بالله ان شاء الله بربي ننجح ونكون عند حسن ظن تاعكم وتجربوا وصفاتي وينجحوا معاكم. شوفوا الطوماطيش هنا ما ربيتهاش ولا سكرفشتها، حنا نقولوا سكرفشتها، غير قطعتها برك، parce que شوفوا كيكوطا راح تذوب لكم كلش، يعني مش راح الطوماطيش تقعد لكم كيما هكا. شوفوا هنايا بعد ما قطعت كاع الخضرة تاعي، دوك نديرها كامل في الكيكوطه وندير عليها زوج ملاعق كبار تاع الزيت. دوك تشوفوا معايا. شوفوا الشيره، درت زوج ملاعق كبار تاع الزيت فقط. هنايا بغيت نقول لكم حاجة، شوفوا كاع الناس تضحك عليا، اللي نقولها تضحك عليا. شوفوا هذه البطاطا واش قلت لي، اللي نقولها الزيت انا في رمضان امنوا شحال شدت لي تاع 5 لترات. شوفوا درت برك 2 لترات تاع الزيت في هذا رمضان. اللي نقولها تبقى تقول لي ما قليتيش ما درتيش. شوفوا راح ندير لكم فيديو، راح ندير لكم على الاقتصاد في الزيت في الطماطم. والله معايا راح توفري نيشان يا اختي، راح توفري نيشان. شوفي يعني نجمع مع خيتي كي شغل راكي معايا في الدار. هنا الشيرات درت في الخضرة تاعي، درت لها مرق جامبو، تقدروا تستغناو عليها غير باه النكهة تاع الدجاج. درت لها خليط بين حبه الحلاوة وزريعه البسباس، هكا نحي الملوبيه تاعي les gaz. وكذلك درت لها كمية فلفل اسود، غير كمية قليله برك. انا من النوع اللي من عندي المصران، شغل عندي مرض في المصران، المرض هذا ما يتعالجش البنات، ادعوا لي بالشفاء. ما نكثرش التوابل، même اللي صحاح ما تكثروش التوابل خواتاتي، parce que انا من قبل كنت نكثر التوابل على ذيك تهرد لي كامل المصران تاعي. شوفوا هنايا راح نخلط. شوفوا نتوما راهي تبان لكم باللي كمية الزيت بزاف، بصح لا، هذيك الطوماطيس راها طلقت الماء تاعها، وهذوك الزوج ملاعق تاع الزيت. ها البنات هنا بما انه اللوبيا تاعنا راهي بدون لحوم، لازم نقلو الخضرة تاعنا غاية، من بعد نديرو طوماطيش تاع القوطي. طوماطيش هنا تاع القوطي نضيفوها حتى مع السالي. اختي العزيزة هاي الطوماطيش درت غير ملعقة صغيرة فقط، ونخلوها تتقلى لنا مليح. كي تتقلى لنا نضيفو هذيك اللوبيا كذلك نخلوها تتقلى باه تجينا بنينه، يعني بلا لحم تجيك بنينه بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا معايا. شيرات تشوفوا اللوبيا تاعي، راني ضفت الكمية المتبقية من اللوبيا. علاه قلت خممت، قلت كي نخرج اذا بقات لي لوبيا اني نديرها في المجمد، نديرها في porte-manger، نديرها في المجمد. en cas خرجت نهار واحد اخر راني نلقى الغدا ولا العشاء. راكم تعرفوا كي تجي كي تخرجي تجي عيانه من برا. ايا قلت علاه نخلي هذيك الكمية اللي بقات لي. شريت قيس 14000 الشيرات هذه كاملة، قيس 14000. ايا قلت نديرها كامل، اذا فضلت اللهم بارك، ما فضلتش اللهم لك الحمد. هنا الشيرات راني ضفت لها الماء، لازم الماء تضيفوا كمية كبيرة شوية هكا ما تبقاوش تزيدوا للوبيا تاعكم الماء. هنا شوفوا الضوء ضارب في المرقه، على ذيك راهي تبان لكم الزيت. شوفوا هنايا راح نخلط، ولازم تضيفوا لها الماء يكون مغلي البنات، لازم مغلي ماشي بارد باه طيب لكم بالخف. هنا نغطي الكيكوطه تاعي، ندير لها الصفاره، نغطيها، نقص لها النار ونخليها طيب بغرضها. شيرات اللوبيا تاعي بعد 20 دقيقة. شوفوا هنايا ما نخليهاش حتى تتفتت لي كامل اللوبيا تاعي. وضفت لها هنايا كمرحلة اخيرة ضفت لها الكمون، كما تعرفوا اللوبيا تبغي الكمون والثوم تاع بودره، ما عنديش حب، ضيفوا حب من الاحسن، انا توفرش عندي لذلك ضفت غير بودره. نخليها تنشف لي شوية، من بعد نطفي عليها ونتلاقاو في صحن التقديم. هاني رجعت لكم الشيرات. شوفوا اللوبيا تاعي بعد ما طابت لي. الناس اللي تبغي فيها الماء بزاف تخلي، انا نبغيها كيما هكا تجي ثقيلة، لا عاد انا نبغيها شوية مرونة، ما نبغيها زعما تقعد تحب هكا، كي تكون مرونة. انا نبغيها، وكل واحدة والذوق تاعها. شوفوا ماشي كامل الناس اذواق. شوفوا درت عليها شوية قزبر من الفوق، انا نبغي القزبر. وهذه هي لوبيتنا النهار اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم.